السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير وبصحة. فيديو النهارده هنعمل فيه طريقة عمل الدونر التركي بالفراخ. هو الدونر التركي ممكن يتعمل بصدور الفراخ او بصدور الديك الرومي حسب الموجود عندك والمتوفر. بالنسبة لوصفة الدونر التركي انا بالنسبة لي بسميها الوصفة المنقذة، لان هي سهلة جدا وسريعة وبتنجز معاكي. كمان هقدمها بالطريقة السورية، يعني هختار طريقة التقديم بالطريقة السورية في العيش السوري، والحشو من جوه تبقى بنفس الطريقة السورية. فيبقى أنا كده مزجت بين المطبخ التركي والمطبخ السوري. قبل ما أبدأ وصفة النهاردة حابة أشكر كل تعليقاتكم الجميلة اللي بتجيلي، وكمان كل متابعيني. كمان إذا حابة تتواصلي معايا وتشوفي كل وصفاتي ما تنسيش تعملي اشتراك للقناة وفعلي جرس التنبيه، كمان ما تنسيش اللايك لو عجبك الفيديو. يلا نبدأ. هحتاج حوالي كيلو بانيه مغسول كويس، صفيته من المية كويس جدا ومتقطع زي ما انتوا شايفين كده. القطع حجمها عريض شوية، والسمك بتاعها وسط، ولا تخين قوي ولا رفيع قوي. وزي ما قلت في المقدمة في الأول، يا إما صدور بانيه أو صدور رومي. كمان معايا بصلاية كبيرة بشرتها كويس جدا وصفيتها من المية، وفي الآخر طلعت معايا بمقام نص كوب عصير بصل بعد ما صفيتها، وثلاث معالق كبار بابريكا ومعلقه كاري، معلقه كبيره توم مفروم، ومعلقه كبيره ملح، نص معلقه كمون، معلقه كبيره زعتر، معلقه كبيره فلفل اسود. كمان هحتاج ثلاث معالق كبار صلصه، معجون صلصه، ومعايا نص فنجان زيت زيتون. لو زيت نباتي مفيش مشكله، بس الافضل في الوصفه دي يكون زيت زيتون. معانا كمان علبه زبادي كامله صغيره. وهنزل بالمقادير دي كلها على بعضها وهقلب كويس جدا. هتأكد كده كله تمام، اتقلب كله في بعضه وامتزجت كل المكونات. هنزل بقطعة البانيه قطعة قطعة، ما انزلش بالبانيه كله مرة واحدة، عشان انا عايزة كل قطعة تتشرب كويس قوي من التتبيلة، وتكون شاربة من جميع النواحي من التتبيلة. هدخلها بقى التلاجة حوالي مثلا 3 ساعات او 4 ساعات. الافضل طبعا يوم كامل اللي انتي تسيبيها في التلاجة، وبعدين هتطلع من التلاجة بقى تكون شربت تماما، والمسامات بتاعتها اتشربت خالص من التتبيلة. عندي هنا بقى عندي حضر بقى اللي هو الورق الاسترتش اللي انتوا شايفينه ده. لو مش متوفر عندك الورق الاسترتش، ممكن اي كيس بلاستيك عندك، ممكن تستخدمي كمان ورق الزبدة. هنزل بقى بقطع الفراخ زي ما انتوا شايفين كده اهو، بشكل طولي، بنفس الطريقة اللي انا حاطة بيها الفراخ كده. وابتدي ان انا انزل قطعة قطعة فوق بعض، بس بالجناب، يعني الناحية دي الجنب ده كده، القطعة التانية تيجي على الجنب التاني. فتنزل كده تدريجيا زي ما انتوا شايفين لحد ما يخلص البانيه معايا كل القطع فوق بعضها كده هوت، ويمين وشمال تكون على بعضها. انا هنا بسرع الفيديو بس عشان ما اطولش عليكم، بس انتوا شايفين الطريقه اللي انا نزلت بيها الفراخ كده تمام. الحروف بتاعتها على بعضها، واقفلها كويس جدا، واقفلها من يمين كده وشمال كانها بونبونيه كده بقفلها، واكون متاكده جدا ان انا قفلتها. يعني انا احط ستريتش تاني عليها عشان اتاكد ان هي اتقفلت كويس جدا. انتي عندك في البيت ممكن تحطيها في كذا كيس، اهم حاجه ان هي تكون مقفوله زي ما انتوا شايفين كده. بصوا، وكنت طبعا عماله بلفها على الرخامه عشان اتاكد ان هي اتقفلت كويس جدا واي هوا فيها طلع. شوفوا انا قفلتها كويس، قفلها محكم جدا واتاكدت من قفلها. هدخلها بقى الفريزر تقعد يوم كامل، مش قبل يوم كامل، لازم تقعد ليلة كاملة في الفريزر. ولو قعدت يومين 3 دي الوصفة دي ما بتأثرش في البانيه خالص معايا او الدونر معايا. كده انا دخلتها الفريزر وطلعت اهي، شايفين شكلها عامل ازاي؟ يعني شبيهة شوية للبسطرمة يعني عندنا. وهبتدي بقى ان انا افك الاسترتش من عليها كده تمام. خلص الدونر عندي، يعني يعتبر كده انا خلصت الدونر يعني. شوفوا بقى وصفة سهلة جدا وبسيطة ازاي، انت حطيتيه في الفريزر بقى وهتطلعيه معاكي في اي وقت، يطلع معاكي يكون جاهز وتشتغلي على طول، ويبقى كده الغدا النهارده خلص او وجبة النهارده خلص. بصوا اهو شكله ده بعد ما فكيت الاسترتش من عليه، بيبقى شكله بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بيبقى جامد شوية، هيبقى صعب ان انت تقطعيه على طول لانه بيبقى جامد. فانت ممكن بس تستني بالظبط دقيقة بس ان الدونر يفك شوية منك. هو الافضل طبعا ان انت تقطعيه وهو جامد كده. فلو هتلبسي جلافز مثلا وتقطعي زي ما انا ما بقطع كده، هيبقى احسن لك، لان هو لما هيقعد شويه هيفك خالص، هيبقى صعب منك ان انت تقطعي.
فمش هينفع تسيبيه اكتر من دقيقة، وبعدين تبتدي تقطعي زي ما انا شغالة كده وبقطع شرايح رفيعة. على قد ما تقدري قطعيها شرايح رفيعة، تكوني سكينة معاكي حامية كويس جدا عشان تعرفي تقطعيها. شكلها لطيف خالص ازاي، قطع البانيه لازقة في بعضها كده ولطيفة، والتتبيلة اللي احنا عملناها مخلية اللون الأحمر، البابريكا طبعا والصلصة مدية اللون الجميل ده، والرقات من جوه عاملة ازاي. لو ما حطيتهاش في الفريزر ليلة كاملة مش هينفع تطلع معاكي بالشكل اللي انت شايفاه ده. تبلي الدونر كويس جدا وحطيه في الفريزر ليلة كاملة، ما تستعجليش عليه عشان يطلع معاكي مظبوط. وقطعيه على طول اول ما يطلع من الفريزر كده عشان يكون سهل معاكي وانتي بتشتغلي. كده خلاص انا يعتبر قطعت الدونر عندي كله. لا مش كله، لسه في جزء ما تقطعش، هقطعه برضو معاكم. انت طبعا ممكن ما تستخدموش كله، تستخدمي على قد الجزء اللي انت عايزاه وتدخليه على طول الفريزر يعني عشان ما يفكش منك. كده انا بقطع معاكم، بحاول كده ان انا اجري الفيديو شويه، طبعا خد مني وقت شويه في التقطيع. خلاص كده يعتبر انا خلصت الدونر كله. شوفوا شكله لطيف قوي، يعني تحسوا ان هو على فكره هو كده يعتبر استوى شويه، يعني استوى نص سوا. ان انت حطيتيه في الفريزر يوم كامل مع التتبيله بيبقى خد شويه من السوا بتاعه. ابتدي ان انا احط شويه زبده، قطعه زبده كده، وانزل بالدونر زي ما انتوا شايفين كده، وافضل اقلب فيه كل قطعه كده هتفك منها نفسها لوحدها كده. اتخرها شويه كده واحط جنبيها قطعه تانية تفك، وابتدي ان انا احط. شايفين اهو انا الجزء اللي اتفك هو ورا اهو، هو بيفك لوحده، انت مش هتحتاجي ان انت تفكيه. هو السخونيه هتبصي تلاقيه كل قطعه فككت لوحده، هو اتعمل كده شاورما من غير ما انت ما تقطعيه ولا اي حاجه. هو منه لنفسه بيقطع نفسه بنفسه. اتأكدت تماما ان هو نضج، وان ما بقاش فيه اي نقطة مية في قلب الطاسة معايا، نشف خالص الدونر معايا. استخدم النهاردة في الحشوة العيش السوري معايا، او اللي هو بيقول عليه عيش الصاج. لو انت عايزة فينو او ممكن العيش الشامي حسب الموجود عندي. نزلت على طول بقى بالتومية، نفعتني بقى في الوصفة بتاعت النهاردة، عشان كده انا نزلت لكم الصوصات عشان تبقى معانا على طول. الحشوة بتاعت العيش السوري بتبقى بس عبارة عن تومية او الكاتشب او مايونيز، وبتنزلي بالشاورما ومخلي الخيار بس، مفيش اي حاجة تانية معاه، مفيش خس، مفيش طماطم. ما ينفعش العيش السوري او عيش الصاج دوت الخفيف يتحط معاه خس او طماطم، لان هو هيفك منك خالص. فحشوة العيش السوري بتبقى بس عبارة عن كاتشب، تومية، مايونيز، خيار مخلل، والشاورما. الطماطم والكابوتشا عندك او الخس تضيفيهم جنب الساندوتش عندك لكن مش جواهم. شوفوا هنا بقى، لو انت هتعملي الساندوتش معاكي مفتوح من فوق، هتتني الجزء الاولاني ده وتحطي عليه حشوة زي ما انتوا شايفين كده. يعني الجزء الاول يعني في جزء يمين وفي جزء شمال، انا الجزء اللي ناحية ايدي الشمال ده تنيته وحطيت عليه حشوة عشان الجزء ده يبقى مفتوح. الجزء التاني بقى قفلته على الحشوة اللي هو ناحية ايدي اليمين، قفلته على الحشوة ومش عليه حشوة. كده الساندوتش هيبقى مفتوح معاكي، العيش السوري معاكي هيبقى مفتوح من الجزء اللي قدام. تعالوا نشوف لو احنا هنقفله بقى من الجنبين. هتنزلي بقى بالتومية زي ما انا هوريكم كده، ووراها الشاورما او الدونر، وبعدين الخيار المخلل والكاتشب عندك مثلا، وتقفلي بقى من الجنبين. تمام، انا هلفه بقى على طول رول، وهيبقى كده عندي الساندوتش دوت مقفول من الجنبين. انت عندك شوايه او اللي عندك الجريل الشوي، هتاخديه بقى الشاورما دي اللي احنا عملناها او الدونر اللي احنا عملناه، وتنزلي بقطعه زبده. لو ما عندكيش شوايه يبقى طاسه او الجريل، ما اي حاجه يعني المتوفر عندك. قطعه زبده مش زيت، زبده مش زيت عشان تكون طريه معاكي وحلوه. تقلبيها كده كل شويه لحد ما توصلي للون الجميل اللي احنا عملنا بيه الدونر النهارده في العيش السوري. بصوا الخيار بقى المخلل ده انا مخللاه برضو، يعني في فيديو ان شاء الله هبقى اقول لكم طريقه الخيار المخلل. ده الدونر التركي بالعيش السوري، خطير، طعمه حلو جدا. الخيار مع الكاتشب مع التوميه كده مدي شكل خطير بجد يعني. اتمنى ان انتوا تجربوا الوصفه دي وتقولوا لي رايكم ايه فيها. وادي صوص التوميه خطير، ده اللي انا عاملاه برضو. فكده يعني ميد ان صحي وبسيط كل حاجه كده، هو كان ناقص بس العيش السوري. وفي فيديو ان شاء الله في مره هعمل لكم العيش السوري او عيش الصاج بيتعمل ازاي. كمان ممكن تحشي بطاطس مع الكاتشب والمايونيز التوميه، يعني ممكن تغيري مش شرط الدونر كمان. كده خلاص. تعالوا نقطع الجزء ده كده ونشوفه من جوه عامل ازاي.
شكله بصراحة حلو جدا. شوفوا الصوص بتاع الكاتشب مع التومية والخيار واللمعة بقى اللي فيه، حاجة كده بصراحة جميلة جدا. يعني لازم تجربوا وصفة الدونر دي. اتمنى من كل قلبي وصفات صحة وبسيط تعجبكم. ما تنسيش تعملي لايك فضلا منك ليس امرا. كمان ما تنسيش تشتركي في القناة وفعلي جرس التنبيه عشان ينزلك كل وصفة بنزلها. باي باي، اشوفكم الفيديو الجاي. تحياتي ليكم وبألف ألف هنا وشفا.